سلام. مقيله بالبيض والسبانخ، 10 ديال الدقائق وكتكون واجدة، صحية وغنيه بالفيتامينات. المقيله ديالي فوق البوطه غنخليها حتى تسخن، وغادي نكب عليها واحد 3 ديال المعالق ديال زويته بلديه، وغادي نضيف ليها واحد البصيله متوسطه، قطعوها جوانح ولا هكا مكعبات كما بغيتو. واحد الرشيشه ديال الملحة، وغادي نخليو ديك البصيله تشحر، ماشي تقرمل، غير تشحر تنزل. انا هنا كما كتشوفوا درت مليحة، هذا الملح الحجري طبيعي فيه لا اضافات حتى شي حاجة وصحي. نخلي ديك البصيله كما قلت لكم تنزل. عاد بدات تخرج داك الماء ديالها، صافي غادي نضيف ليها السبانخ كما غتشوفوا. انا عندي هنا السبانخ مجمدين، غسلتهم مزيان وقطعتهم ودرتهم في المجمد، كنستعملوهم طريين. بالنسبة للسبانخ راه بحالهم بحال الباربه. غادي نضيف دوك المكعبات ديال السبانخ وغادي نغطي عليهم غير واحد شوية، ما كملش حتى 3 دقائق غادي ينزلوا. نكملوا هضرتنا على السبانخ. بالنسبة للسبانخ راه مصدر غني بالاملاح المعدنية والفيتامينات، فيهم الحديد والكالسيوم النباتي، والسبانخ كذلك غنية بمضادات الأكسدة والألياف اللي كتساعد في عملية الهضم أو كتساعد الجهاز الهضمي. وصراحة هما راه من الأفضل يتكالوا خضرين. كما كتشوفوا هنا راه نزلات هذيك السبانخ، هما راه دغيا دغيا كيذوبوا، وكمية كبيرة كتعطيك واحد شوية كيك ما كيبقى فيهم والو. انا هذه المقيله غير لشخص واحد، فطور ديال شخص واحد. دابا غادي نضيف ليهم التوابل، ممكن انكم تتبلوهم كما يمكن انكم تستغناو على التوابل. درت هنا غير واحد كما كتشوفوا راه غير شيشة، واحد راس معلقه صغيور ديال البزار وراس معلقه صغيور ديال السودانية او الشطه، هذا الكمون درت 2 معلقات صغيورين ديال الكمون، عندي هنايا السودانية، غير شوية ديال السودانية، وغادي ندير في واحد معلقه صغيرة ديال التحميره مدخنه، انا ضفت التوابل حتى الاخر باش ما تحرقش، لان السبانخ راه دغيا دغيا كطيب، راها اصلا déjà طابت من بعد ما نزلات، ها كيطلع فيها الصهد ديال العافية كطيب. وغادي نضيف دابا واحد العصيره ديال الحامض. الحامض بالنسبة للسبانخ راه كيساعد على الامتصاص ديال الحديد النباتي اللي كاين في السبانخ. ضروري نديرو ديك العصيره الا كنا كنطيبوا السبانخ، اما خضر ما كاين حتى اشكال. الا بغينا داك النسبة ديال الحديد النباتي اللي كاينه في السبانخ تخرج زعما نستافدوا منها، نضيفوا هذاك العصيره ديال الحامض، غير واحد شوية ديال الحامض. شوفوا هنايا من بعد ما تقلات هذيك السبانخ مزيان، غادي نضيف ليها واحد جوج بيضات، ممكن ديروا حتى اكثر. بالنسبة لشخص واحد راه جوج بيضات كافيين. وغادي نغطي عليها تقريبا غير واحد دقيقة ولا جوج دقائق، وغادي تكون المقيه ديالي واجدة. ناولوها بالصحة والعافية. من الافضل تكون وجبة افطار. فضلا وليس امرا، بارطاجيو هذا الفيديو وديروا لنا تعاليق سواء كانت بالايجاب او بالسلب. ومن بعد ما توجد المقله ديالي غندير لها واحد الرشيشه ديال الزعتر، وكلوها بالصحة والعافية. هذه هي المقيله ديالنا من بعد ما طابت ووجدات. الفيديو ما قطعت منه والو، 10 ديال الدقائق تقريبا كانت واجدة. صحية. الا عقلتوا على الرسوم المتحركة اللي كنا كنتفرجوا فيهم فاش كنا باقيين صغار، باباي كان منين كيحل ديك العلبة ديال les épinards او السبانخ كان كيسترجع الطاقة ديالو، كيولي صحيح. راه ماشي غير هضره فارغة. سلامه.